شنو اختار جنطة؟ الجنط الحلوة غالية والجنط الخايسة رخيصة. يا الله، شنو هذه الأسعار غالية، والجنط الحلوة كلش مرتفع سعرها، ما أقدر أشتريها، ما أقدر. شكلي أشتري أرخص جنطة على مود أقدر أشتري الدفاتر والأقلام. عمو. هلا يا بنتي، شنو تريدين؟ أريد أشتري أرخص جنطة بالمحل لأن ما عندي فلوس هواية. اتفضلي يا بنتي، هذه أرخص جنطتين بالمحل، جنطة عليها صور بيتزا وجنطة عليها صور برجر. شنو هاي الجنطة الخايسة؟ من يروح للمدرسة بجنطة بيتزا وبرجر؟ ما أريدها، ما أريدها. والله يا بنتي هذا اللي متوفر، أتوقع تناسب ميزانيتك، باقي الجنط غالية. أوف، يا ريت أخذت فلوس أكثر من أمي. وبعد لها طقم مطارة ومحفظة حيل تهبل. الله، مرة تجنن هذه الشنط، بس سعرها مرة غالي وأنا ما عندي غير 40 ريال. شكلي بشتري أرخص شنطة بالمحل. عمي. هلا بنتي، تفضلي، شنو تردين؟ أبغى أشتري أرخص شنطة بالمحل. والله يا بنتي موجود عندي جنطة البيتزا، أرخص جنطة بالمحل وتكفي ميزانيتك. يا وش دي الشنطة الخايسة؟ بعدين راح يتنمرون علي الطالبات. هذا المتوفر يا بنتي. ذبيه ذبيه منيك، ذبيه بساع. شو تسوين بهذا النوبة؟ وين ماكو شي غالي تجيبوه علي؟ كافي عاد، اخلص من امك تطلعي لي انتي. وقعت بالفخ والله يا فاضل.